صديقي العزيز، في الفيديو ده هعلمك ازاي تظبط الكمانجة بتاعتك باستخدام حاجة اسمها كروماتيك تونر، وهي طريقة اكتر احترافية لضبط الاوتار من الطريقة العادية او من التونر اللي مخصص للكمانجة بس. خليك معايا لاخر الفيديو، كمان هقولك على اهم نصايح محتاج تعملها عشان تقدر تظبط الاوتار بتاعتك بشكل سليم. ما تنساش تعمل سبسكرايب للشانل بتاعتنا عشان تشوف الفيديوهات الجديدة. انا اسمي مستر محمود عقل من معهد بلوز. اول حاجه لازم نتكلم عنها هو ليه مخيف انك تظبط الكمانجه بتاعتك بنفسك. يعني معظم الطلبه بيبقوا خايفين يمدوا ايديهم اصلا على الكمانجه او يلعبوا في المفاتيح عشان مفيش حاجه تبوظ منهم، فبالتالي ما بيقدروش يظبطوا الكمانجه بتاعتهم بنفسهم، بيستنوا يجولي عشان اقدر اظبطها لهم. وطبعا الموضوع مخيف فعلا، لانك ممكن تقطع وتر، ممكن تبوظ الصوت اكتر ما هو بايظ، لكن هي دي بس الحاجات اللي ممكن تحصل. يبقى الموضوع مش مخيف ولا حاجه، وهقول لك ازاي تعمله بنفسك من الصفر لحد ما تبقى بتعمله وانت مغمض. السؤال اللي بعد كده، ايه هو الكروماتيك تونر؟ في الحقيقه جعفر هو اللي عرفني على الكروماتيك تونر، وهو اللي خلاني استخدمه بدل التونر الاعتيادي بتاع الكمانجه او بتاع الجيتار او ايا كان. ايه الكروماتيك تونر ده؟ بيكون عباره عن تونر بيقدر يميز كل النغمات، حتى النغمات اللي طالعه من صوتي دلوقتي او من اي نغمه هعملها على الكمانجه. طيب ايه الفرق ما بينه وما بين التونر العادي؟ التونر العادي بيبقى مخصص لآلة معينة. لو كان مثلا مخصص للكمانجة يبقى هو مش هيبقى مزود غير بأربع نغمات بس، اللي هم الأربع نغمات بتوع الأربع أوتار بتوعنا. يعني لو لعبت ده وكان صوته بايظ مش هيقولك هو نغمة ايه في الحقيقة، لكن هيقولك بس ان هو محتاج يتعدل عشان يوصل للنغمة بتاعة الوتر ده. اما الكروماتيك تونر فالميزة فيه انك لما تلعب النغمة ايا كانت النغمه اللي انت لعبتها هيقول لك دي نغمه ايه والدرجه بتاعتها قد ايه، فبالتالي انت تقدر تروح للنغمه اللي انت عايزها حتى لو مش عايز تظبط الاوتار على الستاندرد تونينج بتاعك او التتوينه الدوزنه العالميه اللي الناس كلها بتستخدمها. لا، انا عايز مثلا اتون الكمانجه بتاعتي شرقي، لا هتونها بشكل مختلف خالص. الكروماتيك تونر هو اللي بيساعدك في ده. البرنامج اللي انا هستخدمه هنا او الكروماتيك تونر اللي انا هشتغل عليه اسمه بانو تونر، PANO. يا ريت تروح تنزله بسرعه من على البلاي ستور او الاب جاليري او ايا كان، وبعدين تجي لي تاني عشان نشوف هنعمل ايه مع بعض. هستناك، ما تقلقش. طبعا اول ما تفتح البرنامج هتلاقي الواجهه بتاعته زي ما انت شايف قدامك كده، واجهه بسيطه جدا وسيمبل. الحروف اول ما تفتحها هتلاقي الحروف بالابجديه الانجليزيه اللي هي بيستخدمها يعني نص الكره الارضيه الغربي. لو انت متعود عليها وعارف التتوينه بتاعتها خليك عليها عادي جدا، اما لو انت بحكم شغلك والعاده اتعودت على الحروف اللي هي دو ري مي، يبقى هتدوس على حرف الاي اللي موجود قدامك ده، هيجيب لك ليست هتختار فيها نوت تكست وتحول النغمات بتاعتك للدو ري مي وترجع تاني وبقيت الدنيا زي الفل. يلا نبدأ ونشوف الموضوع هيتعمل ازاي. انا هبدأ بالوتر الاغلظ واحد فيهم اللي هو اللي المفروض بيكون اسمه جي او سول. هلاحظ هنا ان النغمة اللي طالعة من عندي في الوتر ده هي نغمة فا، يعني انا متأخر عن السول، المفروض اشد الوتر شوية عشان يوصل للسول. فا سول جميل. فهبدأ اروح للمفتاح بتاع الوتر الجي اللي هو ده، وهبدأ الفه عشان يتشد. شديت عليه كتير فوصل للا، انا عايز نغمة السول. انا وصلت للسول كده، بس السول لو انت شايف عليها علامة او حرف بي بالمشقلب كده، العلامة دي اسمها بيمول، هنشرحها في وقت ما، لكن مش هي دي اللي انا عايزها. انا عايز اتأكد ان السول اللي انا عايزها مش موجود عليها اي علامة. انا قربت منها جدا اهو. هروح بقى للفاين تونرز الصغيرين اللي تحت دول وهفك المسمار شوية، للأسف هو مفكوك على الآخر فهضطر أشتغل من هنا تاني، وبعدين الفاين تونر عشان يوصلني لصول. أنا بعدل في المسمار يا جماعة أو في المفتاح على حسب أنا فين بالظبط من النغمة. لو أنا قبل النغمة يبقى هلف المسمار كأني بقفله، لو يعني عشان الوتر يتشد أكتر. لو أنا بعد النغمة يبقى هريح المسمار شوية عشان يفك معايا النغمة. هاخد بالي ان الفريكونسي او التردد اللي مكتوب تحت النغمة سول هو رقم 194، حوالي 194
لكن الفكره طبعا هو التونر هنا بياخد حتى صوتي، فلما بتكلم معاك عمال بيرعش ويروح لنغمات مختلفه، فانا هسكت وهقول النغمه لوحدها. كده انا ظبطت الى حد كبير وتر السول او الجي اللي هو اول وتر فوق خالص. يلا نشوف الوتر اللي بعده. واصل للدو، انا عايز يكون اسمه ري. الري بعد الدو على طول، المفروض تكون عارف المعلومه دي، لو مش عارفها هعرفها لك، استنى عليا. نغمه ري، يبقى انا هشد برضو المفتاح بتاع الري، للي ما يعرفش هو ده مفتاح الري، وبرضو هعمل كاني بقفل المفتاح لحد ما وصلت للري، لكن انا عديت الري بشويه، هروح للفاين تونرز بتاعها او مفتاح الحساس، برضو مفتوح عندي على الاخر، يبقى هخليني فوق. الفرق ما بين مفاتيح الحساس اللي تحت وما بين الزراير اللي فوق او المفاتيح اللي فوق زراير، الفرق طبعا ما بينهم ان ده المفتاح بيغير صوت الوتر بدرجه كبيره، لكن الفاين تونرز او مفاتيح الحساس بتخلي الوتر يتحرك سنه صغيره جدا. يعني الري فاضل له تكه ويتظبط. خدت بالي برضو ان التردد بتاع الري او الفريكونسي بتاع نغمة ري واصل ل 294 295. تشيك. ده وتر السول والمفروض يكون لا. تيجي نجرب حاجة مختلفة، ان احنا نعليه شوية عن اللا. معقول؟ جايب سي، انا عايز بقى ارجعه تاني للا، فبدل ما هلف المفتاح كأني بقفله، لا انا هلفه العكس كأني برخيه شوية. كمان سنة صغيرة كده كتير. اديني وصلت لله بحمدك يا رب. خد بالي ان لا الفريكونسي بتاعها 440. طب ليه انا بقول لك ان لا الفريكونسي بتاعها 440؟ عشان انت هتلاقي كتير لا. ادي لا تانية البيانو لعبها لك بس الفريكونسي بتاعها 109، انا مش عايزها 200، انا عايز دي اللي هي 440. جميل. وبعدين اخر واحد اللي هتخليك حريص عليه واحده واحده لانه بيحب يتقطع جدا، اللي هو وتر المي. ايوه واحده واحده وبهدوء. تخيل لو الوتر اتقطع مني وانا بحاول اعلمك ازاي تظبط الكمانجه بتاعتك من غير ما تقطع الاوتار. المي مظبوط معايا على 660 مربع. كده انا ظبطت الكمانجه بتاعتي وقادر العب عليها بكفاءه بشكل ممتاز بدون اي مشاكل. مبروك عليك الكمانجه اللي اتكونت وبقت تمام. دلوقتي هقول لك على ايه هي الحاجات اللي انت مش المفروض تعملها او الحاجات اللي انت فعلا تخاف منها. الحاجات اللي انت تخاف منها انك لما تيجي تلف المفاتيح تلف المفاتيح بحرص علشان الوتر بتاعك ما يتقطعش. لو الوتر اتقطع مين هيعلمك ازاي تغير الاوتار؟ بس انت بتحاول مره واتنين لحد ما تقدر تعملها زي ما قلت لك وانت مغمض عينيك، وتبقى بالنسبه لك حاجه روتينيه عشان تقدر تعزف اللي انت محتاجه. دي اول حاجه. تاني حاجه ان تبقى عارف ان الكمانجه صوتها هيتغير برضه مع عوامل معينه زي الرطوبه زي درجه الحراره، فلازم قبل ما تيجي تعزف تكون محاول تظبط الاوتار بتاعتك. لكن طبعا اول ظبطه للكمانجه لما بتيجي هي اللي بتكون صعبه شويه، انما بعد كده لما بتظبطها مره على مره بتبدا تمسك نفسها وبتكون تمام جدا. كمان لو عايز تحافظ على التون بتاعك يا ريت بلاش تمسك الكمانجه من المفاتيح او الحركه الظريفه اللي هي بتبقى اللي انا مش هقدر اعملها، قلبي مش هيطوعني ان انا امسك الكمانجه من هنا او اسحبها من هنا، او طبعا الضغط على الحته دي. كل ده بيخلي الكمانجه صوتها يتغير واضطر اظبطها تاني، مع اني ممكن اكون لسه ظابطها حالا. كده انا خلصت اللي انا عايز اقوله لك. هقول لك بس ان انا ربما في الفيديو اللي جاي هعلمك ازاي تحط علامات على الكمانجه بتاعتك علشان تقدر تعرف اماكن النغمات فين بالظبط، لكن ده في الفيديو اللي جاي.